سمعت المظلوم لا تجعل في مجمعنا شقيا ولا محروم. يا يا الله يا يا الله بحسن الخاتمة يا الله عالم بكل علوم. يا سماء دعاء المظلوم لا تجعل في والدينا شقيا ولا محروم. ولا محروم. بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله نسأل المولى علينا يتوب أرحم مشايخنا وتصفى القلوب. نسأل المولى علينا يتوب يرضى مشايخنا وتصفى القلوب. نسأل المولى علينا يتوب ترحم مشايخنا وتصفى القلوب. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف وألوف صلاة ألف وألوف سلام عليك وعلى آل بيتك وأصحابك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.